عليكم. اكثرهم للحق لكارهون. اكثر الناس، ماكو واحد ما يحب يطبق الحق، مو واحد من الناس يطبق الحق، بس بعض الناس تطبق الحق بالباطل حتى لا تاخذ حقها من شخص، صديق او اي كان ما كان، حتى لو من بعض الناس، ما اقول الكل، بعض الناس تاخذ حقها من صديقه بطريقة غير قانونية، غير شرعية، حتى الله ما يقبل بيها. وهاي كل بعض الناس، هواي ناس هيجي، بس اكو بعض الناس تمشي على حق الله واهل البيت. مع الأسف على الشعب العراقي، ومع الأسف الحكومة الإسلامية هيجي أو الدولة همينة بالغرب. أنا واحد من الناس كنت بالخارج، كنت عايش وياهم، ماكو واحد ياخذ حق الناس. تاخذ حقك بالقانون، تمشي عدل. الحكومة، المسيح واليهود والكفار ما يسوون هيج. ليش بالشيعة؟ الشيعي ياخذ من الشيعي من الحق، حتى لو بالباطل ياخذه بطريقة غير شرعية، غير قانونية، بياخذه ياخذه. الظالم والقاتل يمشي بالشارع، وهذا البريء ولا هذا المظلوم ينام بهذا، ينام بالسجن. ليش؟ عنده فلوس، حتى لو ياخذه بالحرام، بعد يطلع هذا، يطلع عنده رشوة، يعطي رشوة ويطلع برا، والبريء يظل بالسجن. ليش؟ ليش يا الشيعة؟ ليش يا شيعة؟ ليش يا حاكمين يا ظالمين الحكام الظلام؟ المسيح واليهود ما يسوون هيك. ايش قد عشت وياهم اني، اكو بينكم تعرفوني واكو بينكم لا ما تعرفوني، بس هذا المسيحي اليهودي ما يسويها، بس اللي الشيعي يسويها. مو كل الشيعة، ما احكي على الكل، الجزء من الباقي الشيعة اللي هيك يسوون، حتى لو بالباطل بالحرام ياخذ حقه. مو عيب؟ مع الأسف عليكم. مع السلامة عليكم ورحمة الله وبركاته.